واش بك بزاف. ها؟ السلام عليكم، دائما احنا في احنا من علي قرايه بولاية بجاية. نسلم عليكم بدون استثناء. كما راكم تشوفوا جينا نشوفوا بلادنا مناظر طبيعية لكن ماشي متهلين فيها، نتمناو يتهلاو فيها، لكن شيء رائع يعني شيء خلاب ومناظر طبيعية يعني باه تطلع هنا عالية، لكن الحمد لله. السلام عليكم. السلام عليكم، حنا المصيف جينا بجاية ان شاء الله نشوفوا يما قرايه. ها كيما منا راه ال port ومنا كامل بجاية كشوفها قدم منا تشوف، وبلاصه ما شاء الله روعه. يعطيكم الصحة، رانا في بجاية، الدعوة راهي مليحة، أنا طالعين ماكوراي، أنا مكومبين هنايا في وقاص، يعني الدعوة رحمة ربي، بلادنا يعني روعة، يعني ما عندك ما تقول. بصحتكم. تمنين بصحتكم، تمنين. يعطيك الصحة. منين جيت؟ هنايا رانا من سطيف. سطيف العالية. سطيف العالية خويا. مرحبا بكم. عين فوارة. هم يدوها فيك ويقول لكم من الألمان والله. يعطيك الصحة. السلام عليكم. ربي يصحبكم، صحيتو صحيتو يا جماعة. بجاية خويا ناس ما شاء الله، بلادنا راهي ما شاء الله، الحير في الناس اللي راهي تروح لتونس ما عرف علاش، اللي عندنا مناظر اللي ما كانش خلاص بعد. جينا اليوم زوروا يما قرايه وشفنا بجاية من الساحل من الحد الى الحد، وهذه ان شاء الله العقوبة العام الجاي ان شاء الله. صحيتو شبيبة، مرحبا بكم في قرايه. واش تقول؟ ومنين انت؟ من بليده. الله يبارك. 09 صاحب الروضة. بدينا ونبداو. راك بادي، راهي تسجل. يا خويا بارك الله فيكم، شنو نقول لكم انا من لاباس. تفضل تفضل بلا. ايه احنا ناس مرحبا بكم. هنا العالي باش وصلنا من هنا رانا نشقي في 24 ساعة طريق، وهذا هو. ربي معكم. واش لقيتوا هنا يعني المنظر هذا واش عجبكم؟ المنظر مليح تبارك الله، مناظر خلابة جميلة، بلادنا هذه يعني ما حوسناش كاع، مازال ما حوسناش كاع. يا خويا مرحبا بكم. بك وعلى خويا ثاني نتوما. وانت واش تقولي؟ هاي قولي كلمة. شمتي هضري. شوفي فيه وهضري. عابسين. مرحبا بكم. عجبكم الحال؟ ماذا بينا نحوسوا كاع مليح، عجبنا الحال. مرحبا بكم. يا خويا رحله سعيدة والسلام. الله يعاونكم. حياك. السلام عليكم، صحة عيدكم. جينا نشوفوا بلادنا، جايين من تبسم بير العاتر، درنا 12 ساعة في الطريق، بلاد زينة، بلاد مليحة، بلاد الناس ملاحة كامل كاع الناس ملاح، والحمد لله جايين نحوسوا وندوروا. مرحبا بكم، وان شاء الله نتمنوا رحلة سعيدة ان شاء الله وعطلة سعيدة كذلك. السلام عليكم. السلام.